السلام عليكم خوتي، صباح الخير عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا جميعا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم جميعا بقناتي. ودائما تشكركم على جميع التعليقات ديالكم الجميله، وعلى الدعم ديالكم، وعلى التضامن ديالكم، وعلى المساعده ديالكم. وسمحوا لي بزاف لان ما بقيتش تنشر الفيديوهات يوميا مع رمضان والظروف راكم عارفين. بلا ما نقول لكم والله يدخل علينا هذا شهر رمضان بالخير والبركه وبالرزق والصحة والسلامة ومغفرة الذنوب. اليوم عندي لكم فيديو رائع جدا. يعني طريقة تحضير بريوش بعقدة اللوز، يعني بريوش باللوز. بريوش تيشبه المحنشات، تيجي رائع جدا بمقادير بسيطة وبكمية وفيرة. وهذا البريوش هذا راه تيجي زوين وتيجي بنين ومطلوب في شهر رمضان المبارك. يلا تبعوا معايا الطريقة وفرجة ممتعة للجميع. باش نحضروا هذا البريوش هذا، يعني بريوش تيجي رائع جدا. عندي هنا 300 غرام ديال الدقيق ديال القوس، ثم بيضه وحده. عندي هنا ملعقه كبيره ديال الزبده ديال العبار، يعني الزبده ديال الاكل. عندي هنا 2 معالق كبار يكونوا عاملين خميره حبوب، او تستعملوا خميره معجونه ولكن تكون فعاله، يعني تكون تتخمر. انا عملت 2 معالق كبار باش ما يتعطلش لي هذا البريش هذا، وملعقه صغيره ديال الملح. وعندي هنا ربع كاس وافي ديال الزيت. عندي هنا 50 غرام ديال السكر حبوب، يعني سكر خشن، سكر سنيده. وغنعجن العجينه ديالنا بالماء يكون دافي. الا بغيتو تستعملوا الحليب استعملوا الحليب، ولكن الماء تدريجيا. نعجن العجينه ديالنا مزيان. العجينه ما خصهاش تكون جاريه وما خصهاش تكون قاصحه، يعني تكون بين وبين. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. كما قلنا العجينه تكون بين وبين، يعني تكون سهله، يعني تجينا سهله ملي نبغيو نشكلوها. غنزيدو شويه ديال الماء، غير شي شويه، تقريبا انا استعملت ربع كاس وافي ديال الماء كما تتشوفوا، ربع كاس وافي ديال الماء. نعجن العجينه ديالنا مزيان. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. العجينه ديالنا فوق سطح العمل تندهنو يدينا بالزيت شويه ونعجن العجينه مزيان. خاصنا نعجنو العجينه مزيان. هاد البريش هذا انا عملت الحشوه ديالو اللوز، ولكن ما نقول لكمش راه تيجي رائع جدا في المذاق وفي المنظر وفي الشكل. عجنوا العجينه ديالنا مزيان. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. العجينه هي موجوده، غنخليو العجينه ديالنا ترتاح واحد 5 دقائق. بقاو معايا. لما ارتاحت العجينه ديالنا 5 دقائق تنرشو بشويه ديال الدقيق كما تشوفوا. تندهنو يدينا وفي نفس الوقت ندهنو العجينه غير بشي شويه ديال الزيت. تنقطعو العجينه ديالنا قطع صغيره او متوسطه. كما تشوفوا غنطيرو البرويصات ديالنا ونحطوهم فوق سطح العمل تقريبا واحد 20 دقيقه باش يخمروا، باش يجيونا ساهلين. انا حصلت على 8 ديال الحبات. الا بغيتو تكبروهم كبروهم، ولكن الاحسن نحضروا الوصفات ديالنا من الحجم الصغير. كما قلنا نخليوهم يرتاحوا تقريبا 25 دقيقه، 20 دقيقه حتى 25 دقيقه باش يخمروا لينا، باش نجيو نشكلوهم. هاد الحشوه ديال هاد البريوش هذا غنعمرو معجون اللوز، او يمكن لكم تستعملوا معجون كوكو. بقاو معايا تقريبا 20 دقيقه باش يخمروا لينا مزيان. كما قلت لكم انا غنستعمل معجون اللوز هذا. راه اللوز هذا خديت اللوز شويه ديال اللوز تقريبا واحد كاس عنبه ما كاملش، حمرته وسحقته مزيان. هو السكر كلاصي او استعملوا السكر سنيده، غير ما نكثروا السكر. يمكن لكم تضيفوا ليه شويه ديال الفقاس او الصابغي الى عندكم، يعني ما بقيتوش باغينو تستعملوه. غنسحقوه مزيان حتى تنوصلوا على هذا الشكل هذا، ولكن غنخلطوه بشويه ديال الزبده باش تجمع لينا كما هكا، وشويه ديال الماء زهر. المهم نحصلوا على المعجون يكون ساهل باش نشكلوه كما تتشوفوا حسب الرغبه.
تنشكل هاد اللوز هذا، يعني هاد المعجون هذا، هاد العقدة هادي على شكل باكيطات كما تشوفوا. ثم تناخدو الكريسة ديالنا نسلحوها مزيان. تناخدو هاد المعجون هذا تنحطوه في وسط العجينة، ثم تنروليوها كما تشوفوا. ثم غنحطوه بجانبنا، مازال غنحطوها باش ترتاح مزيان، لان مازال غنشكلوها كما قلنا. نقرصو مزيان على شكل مستطيل كما هو. كما قلنا هاد المعجون هذا، هاد العقدة هادي انا استعملت اللوز محمر، يمكن لكم تستعملوا كاوكاو. سحقتو مزيان مع السكر بلاصي، يعني السكر بود، او استعملوا السكر ثانيه، وسحقت معاه مزيان شويه ديال الصابلي. وانتم تشوفوا، ونبقاو مستمرين حتى تنساليو بطريقه سهله. ولكن البريوش ما نقول لكمش راه تيجي رائع. انا مازال غنشكل هاد الباكيط هادو، ولكن خاصنا نخليهم يرتاحوا مزيان واحد 20 دقيقه اخرى باش يجيونا ساهلين. ما بغيتوش تستعملوا العقده ديال اللوز بلاش، حضروا شي شكل اخر. يمكن لكم تستعملوا الشكلاط، باكيطات ميني باكيط بالشكلاط، ولكن حبيت نشارك معكم هاد البريوش هذا باللوز. بزاف ديال الناس طالبينو، يعني بغينا بريوش ديال اللوز كما تشوفوا. ونخليهم يرتاحوا كما قلنا 20 دقيقه. بقاو معايا نساليو هاد الكريسات ديالنا باش تجيكم الكريسه ساهله. باش تسرحوها تندهنو غير بشي شويه ديال الزيت، تنسرحو مزيان على شكل مستطيل بحال غنسرحو الرغيفه، ولكن على شكل مستطيل، يعني على شكلها تكون مستطيل. تنحطو العقده ديالنا بسهوله، ولكن العقده ما خصهاش تكون مطلقه، يعني تكون شاده راسها. الا جاب الله جرات لينا العقده، نسحقو الصابلي او الفقاس مزيان ونضيفوه لديك العقده باش تشد راسها. نتمنى كلشي يكون واضح. بالنسبه الراس ديال الباكيطه نسدوه باش ما يدخلش لينا داك المعجون، باش ما يديرونجيناش. كما قلنا الكريسه نسرحوها على شكل مستطيل، ندهنو فوق سطح العمل بشويه ديال الزيت باش تجينا ساهله. العجينه راه ما تقطع ما والو. باقي ليا واحد شويه ديال العقده هنايا، غنقسمها على 2 باكيطات اللي عندي، واخا نديرو غير شي شويه شويه، ولكن تيكون فيه واحد المذاق رائع. الا بغيتو تستعملوا كوكو استعملوا كوكو، واستعملوا يعني نكهات ديال اللوز، يعني الروح ديال اللوز، او استعملوا الفاني او الزهر. المهم نسمو العقده ديالنا. بقاو معنا من بعد ما شكلنا الباكيط ديالنا وخليناه يرتاح مزيان. خاصنا نخليه يرتاح تقريبا 20 دقيقه باش يجينا ساهل كما هكا. شوفوا الطريقه، غنروليوه مزيان، يعني الباكيط كيكون رقيق. شوفوا الشكل ديالو، يعني خاص يكون رقيق بحال غنصوبو المحنشه كما تشوفوا. ثم تندورو بهذا الشكل هذا، ولكن ما نزيروش عليه. شوفوا الشكل ديالو، ولكن الباكيط خصو يكون رقيق. بالنسبه لهذا الراس هذا، يعني الفهم ديال الباكيط تنشدوه تنردوه للاسفل، تنضغطو عليها واحد شويه كما هو بحال المحنشه، ولكن هاد البريش هذا مازال غيخمر. كما قلنا نروليو مزيان. الباكيط ديالنا خصو يكون رقيق. انا نحيد هادي باش نعاود لكم وحده اخرى كما تشوفوا. راه ساهل، الطريقه ساهله بحال هاد الشكل هذا، ونحطوه في اللاطه ديالنا ونبقاو مستمرين
غير ما نزيروش عليه. يعني بالنسبه لهاد الراس ديال الباكيط نقصوه مع العجينه بحال غنلصقوه بهاد الشكل هذا ونحطوه في اللاطه ديالنا. بقاو معايا. طريقه سهله. ملي تنسالي التشكيل ديال البريج ديالنا تنسقو داك الراس ديالو يعني مع العجينه. يعني هاد البلاصه هادي تنسقوها مع العجينه مزيان باش ما يتحلش لينا بحال الشكل ديال الهنشه. ولكن كما قلنا هذا راه تيخمر، وعملوا الخميره ديالكم العجينه باش تخمر لكم. ثم غنحطوه في اللاطه ديالنا، غنصفو في اللاطه ديالنا وغنحطوه بلاصه دافئه باش يخمر لينا. بقاو معايا. شوفوا من بعد ما استفناه في اللاطه ديالنا تنضغطوا عليه غير واحد شويه ثم ندخلوه الفران ديالنا، ولكن يكون دافئ. خاص الفران يكون دافئ باش يخمر لينا. غير يخمر واحد شويه، يخمر لنا غير واحد شويه. غندهنوه باصفر البيض ثم نردوه لبلاصتو، يعني نعيدوه الى مكانه ليتمم خميرته. بقاو معايا. من بعد ما حطينا البريج ديالنا يخمر واحد شويه، هانتوما كما تشوفوا راه خمر واحد شويه، ولكن مازال غنردو يكمل الخميره ديالو. تندهنو مزيان. هانتوما تشوفوا الشكل ديالهم بحال الحنشات، ولكن ما نقولكمش بريوش تيجي رائع جدا، تيجي بنين. وبالاخص عملنا فيه معجن اللوز كما قلنا. غنردو لبلاصتو باش يكمل الخميره ديالو. الا بغينا ندردرو عليه الجنجلان من الفوق ندردرو عليه، او نخليه بالسامبل كيما هكا حتى نطيبوه مزيان. عاد يمكننا نزينوه باللوز محمر مهرمش او بابو او جوج العين، ولكن كما قلنا ندهنوه مزيان كما تشوفوا. الان غنردو لبلاصتو باش يكمل الخميره ديالو. مازال خاص يخمر، هنا خاص يخمر مزيان، يعني يخمر واحد شويه باش ما يجيناش معجن من الداخل. بقاو معايا. الان البريج ديالنا ها هو خمر، يعني هذا هو الخميره النهائيه ديالو. كما قلت لكم عملوا الخميره ديالكم باش يخمر لكم البريوش. غنشعلوا الفران من الفوق ومن الاسفل وبالفرفره. غنريقلو على 25 دقيقه باش يلاه يسخن. كما قلت لكم عملوا الخميره الكافيه بالنسبه لهاد المقادير هادو. يمكن لكم تعملوا 20 غرام ديال الخميره تكون مزيانه، يعني تكون فعاله باش يخمر لكم البريج ديالكم. بقاو معايا بما يسخن الفران ديالنا. هانتوما تتشوفوا الفران ديالنا دابا راه هو سخون مزيان. خاص الفران ديالنا يكون سخون من الفوق ومن الاسفل. ونسدو على البريج ديالنا تقريبا واحد 20 دقيقه. بقاو معايا، ولكن مره ننتبهوا له لا يتحرق لينا. ديالنا دابا هو طاب. غنطفيو الفران ديالنا. نتوما شوفوا الشكل ديالو كتيجي، راه تيجي رائع جدا. يمكننا ندهنوه ندردو عليه شويه ديال السكر كلاسي، يعني سكر بودر. عاد يمكن لينا ندهنوه بالنباج او المربى او العسل، من الاحسن اللي عندكم النباج او العسل. ما بغيتوش تستعملوا السكر كلاسي بلاش، حسب الرغبه. ثم تندهنوه من الوسط كيما هاك، غير من الوسط. نخليو داك السكر كلاسي باش يعطيه المنظر من الجناب. ناخدو اللوز محمر مهرمش او كاوكاو او جوز الهند، تنديروه في هاد البلاصه اللي درنا فيه المربى. تزيين حسب الاختيار، كل واحد التزيين اللي بغا يزين به البريج ديالو. ولكن ما نقولكمش راه تيجي رائع جدا، يعني المذاق ديالو راه تيجي رائع جدا. وبالاخص عملنا فيه يعني عقده ديال اللوز، يعني معجون اللوز. ما نقول لكمش، ولكن باقي سخون. نخليو البريج ديالنا حتى تيبرد مزيان. عاد يمكن لينا نستعملو، يعني ناكلوه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. هذا هو الشكل النهائي ديال البريج ديالنا كما تشوفوا. ولكن الله يجازيكم بخير، حاولوا تستعملوا خميره تكون فعاله، يعني خميره تكون مزيانه، يعني تتخمر باش ما يجيش لكم البريج ديالكم معجن.
انا غنقطع لكم وحده باش تشوفوها. يعني راه بريوش ما نقول لكمش، تيجي رطب وتيجي بنين، وبالاخص عملنا فيه يعني معجون اللوز راه باقي سخون، ما نقول لكمش راه تيجي رطب. غير جربوه ما تندموش عليه، ولكن ما نقول لكمش راه تيكون فيه واحد المذاق رائع.